جعل فيها سراجا وقمرا منيرا ما شاء الله. وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. سبحان الله ما شاء الله. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا ما شاء الله. وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا ما شاء الله. سبحان الله. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا ما شاء الله. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما ما شاء الله. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما ما شاء الله. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما ما شاء الله. إنها ساءت مستقرا ومقاما ما شاء الله. والذين لا يدعون والذين إذا أنفقوا لم
يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون. ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. صدق الله